دخلنا غير هذه الدخلة، مازال مشينا لداخل. شنو تيبان؟ شوف، اللهم بارك. يا صاحبي حقرتي. ولا علاش؟ هذا الماء هذا ما كاينش في امريكا. هذا انا نهضر كضرب هذا. كاس في هاد البلاصة هادي. وراه الماء راه بارد، ضربات ال trajet كامل شحال الفوق اللي كيخليوك تصبر وتضرب هاد الطراجيات الطوال. الجو اللي واعر ديال بصح. صباح الخير في فيديو جديد عاوتاني، في نهار جديد بعد ما ضربنا باحسن نعسات. الدراري، نعستو مزيان بعدا ولا والو؟ وسلام. ويوسف والو؟ ايوب؟ والله الا شبعت ناس. مزيان. ما يمكنش صاحبي. صافي، ضروري الا جيتي لمدينة شفشاون ضروري ما تمشي لهاد البلاصة هادي اللي هي اقشور، من بين البلايص الواعرين اللي خصك تزورهم الا جيتي لمدينة شفشاون. غادي نمشيو لتما وغادي نبارطاجيو معكم الاجواء كي دايرين تما والاثمنه وكيفاش مشينا لها. الا بغيتي تعرف كيفاش مشينا لهاد البلاصة هادي، كمل الفيديو حتى الاخر، حيت غيكونوا بزاف ديال المعلومات اللي غادي ينفعوك الا بغيتي تمشي لهاد البلاصة هادي. ومن بعد ما نزلنا من المدينة القديمه، دابا راه هبطنا لتحت، غادي نمشيو للبلاصه فين كاين الطاكسيات. تما هو البلاصة باش تمشي لاقشور. شوفوا الثمن من مدينة شفشاون لاقشور شحال كاينه. المهم تقريبا غتكون شي ساعة ديال الطريق على ما كنظن، ولكن نشوفوا الثمن شحال ونبارطاجيو معكم. ودابا غادي نقول لكم مرحبا بكم في اقشور. احنا وصلنا هاد البلاصة هادي، هذه هي الدخلة ديال اقشور. الطاكسي كيجيبكم 25 درهم الواحد، كيجيبكم حتى لهنايا، كيحطكم في الدخلة ليه وعلى رجليكم تقريبا. اش غنقول لكم، المهم واحد المسافة شوية صغيرة باش تمشي توصل البلاصة اللي كاين فيها الماء. هادشي هذا ما كاينش في الميريكان. شوف، الماء طبيعي 100%، اللهم بارك. ها هو الماء وراه بارد بارد. الماء جاي من الفوق، ها العظيم، ودايرين ليه هاد اللعيبات هنايا، اللي جا باغي يشرب، اللي باغي يعمر الماء. واش ناضي سيدي علي ولا سيدي حسن والمياه البارده؟ ولد من دا وليدي. وهادشي هذا ما كاينش في الميريكان. الدخلة هنايا كتجي من هاد البلاصة كتلقى هاد العين هي ديال الماء هنايا، تقدر تعمر فيها الماء. راه الماء راه واعر واحد الدرجة ما كتصور، ماء طبيعي 100%، سبحان الله العظيم، وبارد. يعني تمشي تعمر الماء هنايا، تقدر تدي معاك لداخل، يعني بلا ما تجي معاك الماء وبلا ما تشري، راه تلقى الماء هنايا موجود على الجهة. وانتم دابا كما كتشوفوا هادو هما الاجواء ديال شهر 9. البلايص دابا اللي كيبانوا لكم كاملين راه حوانت هادو كيبيعوا. شهر 9 القضية خاويه، تقدر تجي هنا تاخذ راحتك، ما كاينش بنادم بزاف. ولكن شهر 8 كيكون الغلاء اولا، كيكون بنادم كثير، كيكون الزحام في الطريق، l'embouteillage. البلايص السياحية تفاداو شهر 8 مصيفه. ما كاينش شي فرق، انا راه الحرارة قراتني من à part هنا. ثم شهر 9 الحرارة كاينه والاجواء زوينه، وهذا الشيء هذا ما كاينش في الميريكان. انتم راه بدينا دابا كندخلوا مع الداخل شوية قراب الدخلة ديال الشلالات. القهاوي هنايا على الجهد كما كتشوفوا، اللي بغيتي كاين هنا، طواجن، الفطور، العواصر، dessert، اي حاجة بغيتيها كاينه. جي معاك الفلوس هنا غدوز النهار هو هذاك. اللهم بارك. شوف شوف، اللهم بارك، واحد اللوحة كي دايرة، لوحة ربانيه، اللهم بارك، وسط الجبال. شوف شوف، دابا غادي نمشي دابا ندخلوا مع الداخل، غادي نحاولوا نمشيو حتى لاخر شلال اخويا يونس. فين كانت اخر شلاله؟ ما نمشيو حتى يحبسنا الجبل. طلعوا العلاوه. غنطلعوا العلاوات ونشوفوا الاجواء كي دايرين في الفوق تما. يعني غنوجدوا. ها وجد لي الموليات عرب الراع. اول صوره من هنايا تشوفوها كي دايرة. مازال ما دخلنا، غير هذه الدخلة، مازال مشينا مع الداخل. شوف شنو تيبان، شوف، اللهم بارك. شوف، راه الصراحة شوف الاثمنه هنايا مقارنة بالبلاصه اللي جيتي، الاثمنه في المتناول زعما. بحال مثلا الطاجين، ياك الطاجين، المهم الطواجن والدجاج وداكشي كيطرح ما بين 100 درهم 120 درهم. بارطاجي معكم الاثمنه ديال واحد اللعيبة هنا. زوين والله، زوين الاثمنه والله. غادي وسط هاد البلاصة هادي كتستمتع بهذا الصوت ديال الماء، الخرير ديال المياه، يا سلام. ها اول ما كيتمشى حداك هنا، غادي نطلعوا مع الفوق، نمشيو تقريبا نمشيو لابعد نقطه، وكل بلاصة مشينا لها غادي نصوروها ان شاء الله، نوصلوا شي ضايه تكون مزيانه ونعملوا فيها ان شاء الله ونبارطاجيوها معكم. دابا انت وكتفرج في هذا الفيديو هذا باش تحس بهذا الشعور باش كنحسوا دابا حنا. شوف، من بعد شي 20 دقيقة ديال الطريق وصلنا الشلال الثالث. ها هو، هذا هو الشلال الثالث تقريبا. شفتو كي داير؟ نمشيو، باقي راه كاين الشلال الرابع وكاين اخر نقطة ان شاء الله. هو اخر شلاليات. الشلال الرابع تقريبا وفوق واحد شوية غادي نوصلوا ان شاء الله. تما هو فاش غادي نجلسوا حنايا، يكون بعيد على بنادم، الاغلبية ما كيوصلوش، ما كيكون خاوي. نزلتهم معاهم. عرفتي هذا الماء هذا ما كاينش في امريكا هذا. معكم غير شي قرعه ديال الماء خاويه، وراه فين ما مشيتو غيتعمروا الماء. واحد الساعة عاوتاني كاين فيها الماء، هو الماء ديال العين واعر وبارد، يا سلام. اماني بردني، اماني بردين. اخويا مساء. شوف اخي. ها. هز عصر عصر وكل. حاجة عادية انك تجي تلاقى بحال هاد كيشد ال dessert كيخليه بحال هكا، باش الماء بارد ديال بصح، وفاش كيخليه تما كيولي بحال خرجتيه من الثلاجه، سبحان الله العظيم، برودة طبيعية. حتى الطاكسي. التاكسيات كاينين اللي ما قد يمشي، ولا شي مرة كبيرة ولا شي بنت ما مسكينه خوا ولا ركابي. التاكسيات راه موجودين. غاديين ياك شي ساعة ديال الطريق كنمشيو تا ما بقيناش لقينا الماء، المسالة ما كاينش الماء. دابا راه رجعنا، خلينا ماشي دراري تا هما يلاه هابطين. قالوا ودي راه صافي، راه ما كاين لا ما لا والو، صافي راه ساليتو. قال لي اول ضايه اللي كاينه في الصوميل هنايا، نمشيو نعملو فيها تشوفوها كي دايرة. لقينا واحد جلسه هنايا ماشي ال VIP، وفايته ال VIP ناضي. يا سلام، شوف ربي دابا يقول لي فين غتلقى بحال هاد الجلسة هادي. هما الدراري شوف فين جالسين ياك، فين غادي هما رواية. ما عندنا مشكل، ناخذ هذاك وناخذ عشان. الله الله الله. خاوة كسد. كاس ديال الليمون في هاد البلاصة هادي، راه واخا تخلص عليه 2 المليون راه ما تلقاهش. هاك ها. راه الاخر المنخر. الله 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 الله، هاك اخويا. بسم الله الخاوه ديالي. بسم الله الخاوه ديالي، باب باب باب. انت راه كي قد لك. الله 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 الله، شوف شوف كاس كي داير، كاس في هاد البلاصة هادي الواعره، وهاد الشيء هذا ما كاينش في امريكا. وهاد الجلسة هادي ما ليها ثمن. شي واخا يعطيو لك مليون مليون تشرب في شي بلاصة اخرى بلا هادي، بلا ما تشربوا. الكويس ديال اتاي. مدار على مدار. على مدار. واو واو. شوف الجو كاين كي داير، وراه الماء راه بارد، الماء راه فيه ناقص 130 الف. كيفاش كتحس اخويا الشعور ديالك؟ واحد الشعور بارد، ولكن فاش كتطلع شعور بارد. بارد الشعور. انتعاش الانتعاش. جاش اخويا ايوا. كز كز هنايا كز. وكنعوم انا وكنشرب. دابا غادي نمشيو، غادي نضربوا واحد الطلمسيه من واحد البلاصة. ها هي. سير راه سير شوف سير راه عليها. يا صاحبي حقرتي. راه عليها. هو التكوله صافي هادشي راسي. لا خدام. عادي عادي. انتم واحد البلاصة راه واعرة بزاف هنا. دابا الدراري راه كاين الشلاله. اللهم بارك اللهم بارك، يا سلام. الله الله. ومن بعد ما ضربناها بواحد العومه كيما شفتوا معنا، دابا راه راجعين شوية علينا. مشينا لواحد البلاصة اللي ما كاين فيها حتى شي واحد. الا كنتو غادي تجوا لاقشور من الاحسن تجوا ليها في الصباح، حيتاش مع الجوج تيتبدل الجو، ما كتبقاش الشميسه كتضرب على الماء، كتكون الشمس داك الساعة مرة الجبل. من الاحسن تجوا ليها في الصباح مع ديك الجوج ثلاثة، شدوا الطريق ديك الساعة في الرجوع، وانت في الطريق الرجوع ديالك كتستمتع بهاد المناظر هادو. علاش؟ حيتاش فاش كتكون جاي كيكون عقلك فيه programmé على العومه، كتبقى تقلب غير فين غتعوم، ولكن فاش كتكون راجع كتستمتع بهاد المناظر هادو اللي كتشوف وسط الجبل. شوف الجبل كي دايرين، شوف يا سلام. وهذا الشيء هذا ما كاينش في امريكا. شوفوا اللهم بارك، ها شوفوا اللهم بارك، واحد الجو كي داير هنايا. وكما كتشوفوا راه كاينين الكليسات هنايا، فين مشيتي كاينين الكليسات. انت غادي وسط الجبال انت كتلاقى مع الكليسات، القهاوي، يعني كما قلت لكم اي حاجة بغيتيها كتلقاها هنايا. هنا لداخل ما قربين. كيبيعوا هنايا الشريحة، هاد الشريحة هادي كيخلطوها مع الزعتر، كيقولوا فيها الزعتر بحال هكا. نتوما يكون فيها واحد المذاق اللي واعر ديال بصح، صراحة voilà واعرة، مذاق ناضي. ضروري فاش تجي لمدينة شفشاون ضروري خصك تجرب واحد التحدي اللي هو تمشي تطلع لواحد الجامع كاين الفوق، وغادي تشوف شفشاون بالليل كيفاش كتكون. داك الجامع بالضبط راه كاين ليه، راه هو راه بعيد شي واحد فين كاين. انت فاش كتوصل لهاد الساحة هادي هنايا، ها هي الطريق اللي كتديك لراس الماء، كتطلع من هاد البلاصة هادي، وهنا كيبدا التحدي ديالك درجه بدرجة. راه باقيين طالعين شوية بشوية. ها هو الجامع، ضربات الطراجي كامل شحال الفوق. نشوفوا شفشاون بالليل كيفاش كتكون. ناعس نص ساعة وفايق باش نطلع الساعة اللي ناعس. الطراجي هذا بغينا نجربوه. ما كاينش كيبان. بحال هاد المناظر ها هما كما كتشوفوا، هما اللي كيخليوك تصبر وتضرب هاد الطراجيات الطوال باش توصل لل sommet الفوق. وهذا الجامع هذا سميتو جامع ابو زعفر. بعد عناء طويل وصلنا اخر نقطه كاين هنايا. ايوا انتم دابا من بعد ما كتجي كتريح في هاد البلاصة هادي، شوف الجو. ايوا ماشي ما شديتك. عندنا الغروب ديال الشمس، la plupart ديال الناس كلشي كيجي هنا باش يحضر لهاد اللحظة هادي اللي هي الغروب ديال الشمس كما كتشوفوا. هو بغيت واحد شوية تحت الظلام تشوف واحد المنظر اخر اللي واعر ديال الصح. تشوف شفشاون شعل فيها الضو كامل. واش والو. واعر تحت الظلام. دابا كاين واحد الجو قدامي اللي واعر ديال بصح من هاد البلاصة هادي الواعره. انتم اللهم بارك، شوفوا الجو كي داير. شوف شوف دابا الاغلبية ديال الناس كيجيو لشفشاون باش يحضروا لهاد القضية هادي هنايا، كيشوفوا شفشاون بالليل كيفاش كتكون. انتم راه كاين حتى الجامع هنا الا باغي تصلي المغرب والعشاء، يعني الا كنتي باغي تبقى الفترة هنايا طويلة كاين الجامع هنايا حتى هو الا غادي تصلي فيه. كاين حتى القهوة الا باغي تاخذ شي حاجه، باغي تشرب شي حاجه، كاع الحوايج اللي غادي يخصوك باش تجلس في هذه البلاصة هذه راه تلقاهم في هنايا. صراحة الجو واعر ديال بصح، ما كتسخاش تمشي من هنا.